السلام عليكم شباب. هذا 31 فحل جلدات فرخ بسطحه، ما عدا بس 10 الولد جايبهن صغار من الشطره من الناصريه، والبقية جلدات فرخ بسطحين. الطيور عمرها سنة تقريبا، سنة مو؟ سنة الطيور. بعت الفحله مالته لاهل الكوت وكان مدشر افراخ الولد، الله شاهد هذين، وبهن 10 مال كوت، مال عفو مال ناصريه. الطيور اكثريتها مكعكله بيها زوج كوامر، اكثرية مكعكلات. هذول طير طير حلوات ومرتبات وعمرهن حلو، بين حفاي طيور، طير بحارة كلش قوية. زين تفصلها؟ ساعتين. ساعتين. والجلدات فرخ ينفكن، بس هذين 10 ما ينفكن، طيرن بسطحن. افتح لنا شبكة بس انا اصورها من برا. هذول الحمامات طير طير. طيرة طيرة بوجهك طيرة. هاي الحارة مالتها.